هل تتذكر ذلك الزمن الجميل؟ زمن كانت فيه كرة القدم تلعب بطريقة مختلفة، ليست مجرد تمريرات بل لوحات فنية ترسم على أرض الملعب. زمن كان فيه برشلونة ليس مجرد فريق بل أوركسترا متكاملة يقودها ثلاثة من أعظم العباقرة الذين أنجبتهم كرة القدم: تشافي، إنيستا، ميسي. ثلاثة أسماء لكنهم كانوا روحا واحدة. تشافي هرنانديز، العقل المدبر، الرجل الذي كان يرى ما لا يراه الآخرون. بعيونه الثاقبة وقدمه الذهبية كان يوزع الكرات وكأنه يعرف المستقبل. كل تمريرة له كانت تحمل رسالة، وكأن الكرة تتحدث لغته وحدها. كان هو من يضبط إيقاع الفريق، يهدئ اللعب عندما يحتاج ويسرعه عندما يجد ثغرة. بدونه لم يكن التيكي تاكا ليصبح تلك السيمفونية الرائعة. أندريس إنيستا، الساحر الراقص، ذلك اللاعب الذي كان يجعل الكرة تلتصق بقدميه وكأنها جزء منه. مراوغاته لم تكن مجرد مهارة بل كانت رقصة بهلوانية تخدع بها المدافعين. إنيستا كان الجسر بين العقل والهدف بتمريراته الحاسمة وحضوره الذهني. ومن لا يذكر هدفه الخالد في نهائي كأس العالم 2010، تلك الليلة التي جعلت إسبانيا تبكي من الفرح. ليونيل ميسي، العبقري الخارق، الأسطورة الحية، الرجل الذي حول المستحيل إلى عادي. بقدمه اليسرى السحرية كان يراوغ المدافعين وكأنهم تماثيل لا تتحرك. 672 هدفا مع برشلونة، 303 تمريرات حاسمة و6 كرات ذهبية. لكن الأهم من كل الأرقام تلك اللحظات التي جعلتنا نصرخ فرحا ونذرف دموع التأثر. من منا ينسى تلك الليلة في ويمبلي 2011؟ برشلونة يواجه مانشستر يونايتد في نهائي دوري الأبطال. تشافي يوزع، إنيستا يراوغ، وميسي يسجل الهدف الثاني بطريقته الخاصة. كانت تلك المباراة قمة التيكي تاكا، المدرسة الكتالونية في أبهى صورها، أو ذلك الكلاسيكو الشهير 5-0 ضد ريال مدريد في نوفمبر 2010. ليلة جعلت العالم يقف احتراما لهذا الجيل الذهبي. كانوا يلعبون كرة القدم وكأنها قطعة موسيقية، كل واحد يعرف دوره ويؤديه بإتقان فتان. الزمن يمضي واللاعبون يتغيرون، لكن ذكرى ذلك الثلاثي الأسطوري ستبقى خالدة في قلوب عشاق المستديرة. تشافي، إنيستا، ميسي علمونا أن كرة القدم ليست مجرد رياضة بل فن راق وحب لا ينتهي. وأنت، ما هي ذكرياتك مع هذا الجيل الذهبي؟ ومن هو المفضل لديك من بين الثلاثة؟ شاركنا رأيك في التعليقات.